Aujourd'hui, on va prendre ensemble le présent. Le présent. There's the present. Le présent. C'est quoi le présent? Le présent est une action qui se passe au moment. Yani, elle présente d'abord action, hadas, yahdus, dilwati. أول حاجة عندنا طبعا le verbe اللي هو الحدث الفعل نفسه عندنا في الفرنسي الverbات بتتقسم لثلاث مجموعات المجموعة الأولى le premier groupe المجموعة الثانية le deuxième groupe المجموعة الثالثة le troisième groupe طب المجموعة الأولى بتنتهي بإيه دايما بER le premier groupe se termine toujours par ER دايما premier groupe ينتهي بER طب le deuxième groupe بينتهي بER le deuxième groupe se termine toujours par IR le troisième groupe se termine toujours par IR ou R ou RE طبعا هنقول الوار الأول بعد كده RE طيب احنا يهمنا في درسنا النهاردة هنتكلم على le premier groupe هناخد المجموعة الأولى النهاردة نبدأ ناخد أمثلة عندنا verb parler aimer Écoutez, regardez. طبعاً verbe parler يعني talk يتحدث. Aimer يحب. Écoutez يعني listen يسمع. Regardez ممكن تقول يا watch يا see يرى. طيب نبدأ كده نشوف مع بعض. ناخد مثال verbe parler. هنعمل إيه والقاعدة بتاعتنا بتقول إيه؟ القاعدة بتاعتنا بتقول on supprime er. يعني supprime يعني cancel er. هنشيل ال er. هنشطب عليها خالص. وبعد كده انا اجوت للترمينيزون ترمينيزون يعني هنحط نهايات بتاعتنا يعني ايه برضو الكلام ده هنشوف الجدول ده بنقول عندنا je tu طبعا دول الضمائر بتوعنا je اللي هي انا I tu اللي هو انت you عندي il اللي هو هي وشي هو وهي nous اللي هو نحن وي يعني عندي فو اللي هي بمعنى يو للجمع انتم إي لافيك اس إي لافيك اس اللي هي ذي إي لافيك اس جمع مذكر إي لافيك اس جمع مؤنث هنبدا نشوف الكلام ده الجو نحط مع جو او يعني ايه الكلام ده تو اس يعني انا هجيب او بيقول لك احنا هنشطب على الاي ار هنشيل الاي ار خالص الاخ دي ونحط مكانها مع جو احط او يعني بدل ما اكتب هنا او اخ هكتب هنا او بس بدل ما اكتب الاي هكتب الاي ار هكتب اي هتبقى جو بارل جو بارل طيب وبرده هنا مع تو بدل ما احط او اخ هحط او اس طب ايه وال هحط او نو او ان اس فو ازت إلى بك اس إلى بك اس او انت طيب نطبق بقى كده ونشوف فيرب بارلي تعمل ازاي جو هتبقى هنشيل او اف ونحط مكانها او بس هتبقى جو بارل طب تو هتبقى بارل او اس ال و ال و او هتبقى بارل بالاو نو بارلون هنشيل او اف ونحط او ان اس فو بارلي هشيل او اف واحط او زد إلى بك اس و إلى بك اس هتبقى ال parle ENT, elle parle ENT. تمام كده؟ أهم حاجة عندنا بيقول لنا هنا إن كل الفيرب بتنطق نفس النطق يعني دي je parle, tu parle, il parle, elle parle, on parle وحتى كمان il avec S ولا avec S بتبقى il parle, elle parle كلهم نطق واحد لكن بيختلف في الكتابة طريقة الكتابة ما عدا نو بتبقى parlant ما عدا الفو بتبقى parler الفرق في النطق تمام كده ناخد فيرب تاني اللي هو فيرب ايمي نفس الكلام هحط السوجي بتاعنا وهقول فيرب ايمي طبعا انا شلت من هنا الاو حطيت اباستخاف عشان فيرب ايمي اوله فويل يبقى جم هتبقى هنا تو ام او اس ايلم الم اونم او اخرها نوزيمون او ان اس وزيمي او زد إلى بك اس ال بك اس ام او ان تي ايلم
il زم ال زم. طب ناخد example كمان، ناخد verb écouter اللي هو listen يسمع، برضو هنحط السوجي الأول وبعد كده هنقول j'écoute، برضو شلت ال e حطيت apostrophe عشان الverb أقوله بويل j'écoute، tu écoute es، il écoute elle écoute on écoute e nous écoutons o n s vous écoutez z il écoute elle écoute e n t.